دار حسي وحنت بي الدنيا وحنيت، ومع الحن عيوني على كفوفك ارتمن، على حنة اللي بها حنيت. عاهدتنا بانك ولن تتزين الا ليلة زفافك لتكون لي عروس في البيت، ووعدتنا بترقص الشوافات يتشرفن على اللي يزفنن في الشراع على الهاير والمراويس، لنشوفهن كلهن ينعشن ويسوكنن ويروحن فطيس في غي مع الشيطان وابليس. صافي يا لبن، الأستاذ المهندس إبراهيم وحدين.